مرحبا، أهلا وسهلا فيكن بحلقة جديدة من مطبخ سدرة. وصفة اليوم من أكتر الوصفات يلي أنا شخصياً بحبها، وعلى طول بساويها لأنه كتير سهلة وبنفس الوقت كتير طيبة. وصفتنا اليوم من المطبخ الإيطالي، السباغيتي بصلصة البندورة والفطر. فيلا على المطبخ خلينا نبلش. للمكونات رح نحتاج 4 حبات بندورة، حبة بصل أبيض، 4 ل 5 حبات فطر أبيض، سن توم كبير، ورح نحتاج كمشة ورق ريحان، يعني هون عندي شي 8 ورقات، ملعقتين صغار دبس بندورة، ملعقة صغيرة من رقائق الفلفل الأحمر أو التشيلي فليكس. أخيراً بدنا معكرونة السباغيتي الإيطالية. ننتقل لتحضير المكونات. أول شي رح نبدأ بتقشير الثوم ورح نفرمه ناعم، وللبصل أكيد بدنا نقشره ونقطعه لقطع صغيرة. أما الفطر بدنا نقطعه لشرايح كبار مشان يبينوا بالصلصة. ولورق الريحان رح نجمعهم ونلفهم على بعض ونقطعهم لشرايح. آخر شي عنا البندورة، منقطعها لقطع صغيرة لتسهل علينا بالطبخ وتدوب أسرع. على نار متوسطة منحط شي ملعقة كبيرة زيت زيتون ومنضيف البصل. منضيف الفطر ومنكمل طبخ على نار متوسطة ليتبخر كل المي وياخد لون حلو، لون ذهبي. صدقوني لما قلكن إنه لون حلو بيساوي نكهة طيبة. بعدين منضيف الثوم والفلفل الحار ومنقلبن، بس انتبهوا ما بدنا نحرقن. منتبل على الخفيف برشة ملح وفلفل أسود. هلأ منضيف دبس البندورة ومنطبخها شوي على النار مشان السكر يتكرمل ونتخلص من نكهة الدبس الحامضة وتحلى صلصتنا شوي. منضيف البندورة مع ربع كاسة مي ومنغطي عليها ليتبخر المي وتستوي البندورة وتدوب بالصلصة. بطنجرة تانية منكون مجهزين مي عم تغلي مشان نسلق فيها السباغيتي. منملح المي كتير منيح، ومثل ما بيقولوا مية المعكرونة لازم تكون بملوحة البحر. وأكيد منضيف شوية زيت زيتون. منحط السباغيتي ومنسلقها لعند يعني قبل ما تستوي بشوي، مثل ما بيقولوا الطليان بدنا إياها الدنتي. هذا الشي مهم لأنه المعكرونة رح تكمل طبخ بحرارة الصلصة وما بدنا إياها تستوي زيادة عن اللزوم. نرجع لصلصتنا بعد ما استوت البندورة ومنضيف ربع كاسة مي من المي اللي سلقنا فيها المعكرونة لأنها غنية بالنشا، والنشا رح يخلي صلصتنا متماسكة. منضيف شوية ملح وبهار، ولا تنسوا إنه مية المعكرونة يلي ضفناها كانت مالحة، فدوقوا وقدروا قديه محتاجين قبل ما تتبلوا. آخر شي منضيف ملعقة صغيرة من ورق الريحان المجفف، ومنضيف الريحان الطبيعي. هاي صلصتنا صارت جاهزة لنضيف عليها المعكرونة بعد ما غسلناها وصفيناها من المي. بتمنى تكون عجبتكن الوصفة وبنصحكن تجربوها لأنه كتير غنية بنكهات طيبة ومن مكونات قليلة كتير سهلة للتحضير. لا تنسوا تشاركوني آراءكن بالتعليقات وتضغطوا على زر اللايك والسبسكرايب وتفعلوا الجرس. انتبهوا على حالكن، ألف صحة وهنا، بشوفكن إن شاء الله بالحلقة الجاية.